برق يلوح وصوت الرعد رنان، وصيب السحب مالت منه أغصان. سبحان ربي عظيم الشان مقتدر، وروعة الكون آيات وتبيان. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. تخيل بلدانا بأبنيتها وسكانها معلقة بين السماء والأرض، تسير بكل رفق وهدوء. تلك هي السحاب الثقال. أقبلت يهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا محمد أخبرنا ما هذا الرعد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ملك من ملائكة الله موكل بالسحاب، في يده مخراق من نار يزجر به السحاب يسوقه حيث أمره الله. فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالتا أتينا طائعين. فسبحان الذي ينزل الغيث من السحاب قطرة قطرة، لا تختلط قطرة بأخرى، ولا تعدل قطرة عن الطريق الذي رسم لها حتى تصيب الأرض. برق يلوح وصوت الرعد رنان، وصيب السحب مالت منه أغصان. سبحان ربي عظيم الشان مقتدر، وروعة الكون آيات وتبيان. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.